الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلا شك أن الإنسان في هذه الحياة يتعامل مع الناس، والناس مختلفون، فيهم الصالحون وفيهم دون ذلك، فيهم الأخيار وفيهم الأشرار. والعاقل يحرص على مصاحبة الأخيار ومجالستهم، ويحرص على الابتعاد عن الأشرار وعن مجالستهم. ولهذا ينبغي الإنسان أن يكون على علم بصفات هؤلاء الأشرار الذين يحذرون ولا يجالسون ولا يصاحبون. ونبينا صلى الله عليه وسلم من رحمته بأمته بين لهم بعض صفات شرار الخلق، وهذا في أحاديث كثيرة، منها صفة ذكرها صلى الله عليه وسلم في قوله: وتجدون شر الناس ذا الوجهين، يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. قال: وتجدون شر الناس، من ذا الوجهين؟ ثم عرفه من هو ذو الوجهين، قال: يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. يعني ذو الوجهين يتقمص دورين في ثوب واحد، يأتيك فيثني عليك ويتملق لك، وربما يبالغ في الثناء عليك، ثم إذا ذهب عنك ولقي آخرين ذمك وعقرك وسبك وذكر فيك ما لا يحمد. هذا ذو الوجهين، هذا في المعاملة، وربما أيضا يكون في العبادة. ذو الوجهين يظهر لك أنه صالح تقي عابد، وهو في الحقيقة عكس ذلك. يأتي هؤلاء فيتكلم بالكلام الذي يرضيهم، فإذا ذهب عنهم أو لقي أعداءهم تكلم بما يرضيهم، فهو يرضي هؤلاء ويرضي هؤلاء، وهما نقيضان. هذا ذو الوجهين، صنيعه نفاق ومحض كذب وخداع، كما قال النووي رحمه الله تبارك وتعالى. وهذا من خصال المنافقين. الله عز وجل يقول عن المنافقين: وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. إذا لقوا الذين آمنوا أظهروا الإسلام والإيمان، أظهروا ذلك. وإذا لقوا الشياطين، شياطين الإنس الكفار والمشركين، إذا خلوا معهم وابتعدوا عن أهل الإيمان قالوا إنا معكم حقيقة. وصنيعنا مع أهل الإيمان إنما هو استهزاء بهم، هذا صنيع أهل النفاق. وكما قال الله عز وجل عنهم أيضا: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. هذه الآية قيل نزلت في الأخنس بن شريق الثقفي، جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأظهر الإسلام وهو بخلاف ذلك لم يسلم، فأظهر الإسلام عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقط ولم يسلم. فذكر بعض أهل التفسير أن هذه الآية نزلت فيه، وهي عامة في كل أهل النفاق، وهذا هو صنيعهم، هذا صنيع أهل النفاق. وذو الوجهين فيه هذه الخصلة، ولهذا قال النووي: فصنيعه نفاق ومحض كذب وخداع. قيل لابن عمر رضي الله تعالى عنهما: إنا ندخل على سلاطيننا فنقول لهم بخلاف ما نتكلم إذا خرجنا من عندهم. قال ابن عمر: كنا نعد ذلك نفاقا. كنا نعده، ويتكلم عن الصحابة، كانوا يعدون هذا نفاقا، يدخلون عليهم فيتكلمون بالكلام الذي لا يتكلمونه إذا خرجوا من عندهم. هذا صاحب وجهين، وفيه خصلة من خصال النفاق وصنعة من صنائع المنافقين. ولذلك الإنسان ينبغي
أن يحذر من هاته الخصلة، وأن يكون ذا وجهين. المسلم أيها الإخوة لا يطبع قلبه على النفاق والخداع، بل المسلم يحرص على الصفات الظاهرة البينة الطيبة، يظهر ما في قلبه. إذا تكلم مع الناس فإنه يظهر ما في قلبه، إذا لم تكن ثمة مفسدة تدرى فيحتاج للمداراة والتقية، فإنه يظهر ما في قلبه، الذي على لسانه هو الذي في قلبه، ويتكلم. إن كان مصيبا فذاك الخير، وإن لم يصب فإنه يصوب ويبين له الخير، لأنه يريد إصابة الخير. هذا حال المسلم، ولذلك فإن موقفه لا يتغير ولا يتبدل. المسلم هكذا لا يكون متلونا أبدا، وكما قلت لا يطبع قلبه على النفاق، وهو من أبعد الناس عن هذا الخلق المشين، أن يكون ذا وجهين والعياذ بالله. لأن بعض الناس يحتاج إلى مثل هذه الأخلاق المشينة لأجل الحصول على المصالح الدنيوية، المصالح الشخصية والمآرب الدنيوية، يريد تحصيلها، فيحتاج إلى هذا الأمر، يحتاج إلى أن يتعامل مع الناس بوجهين والعياذ بالله. وفي الحقيقة إذا كان هو يريد المصالح الشخصية نقول أنت لا شخصية لك، لأنك ولله الحمد والمنة عند أهل الفراسة والعقل مفضوح. أهل الفراسة والعقل يعرفون أمثال هؤلاء، إذا جلسوهم وإذا تكلموا علموا بأن أمثال هؤلاء أصحاب وجهين، فإنهم مفضوحون عند أهل الفراسة والعقل. ومش هذا فقط، المصيبة عظيمة أكثر من هذه، مش مفضوح عند الناس، مفضوح في أعظم موقف ومشهد، يوم يقوم الناس لله رب العالمين يوم القيامة. من كان له وجهان في الدنيا كان له لسانان من نار يوم القيامة، كما يقول عليه الصلاة والسلام. مفضوح بهذه الصفة يأتي يوم يقوم الأشهاد. من كان له وجهان في الدنيا، يعامل هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه، يرضي هؤلاء ويرضي هؤلاء، يظهر بخلاف ما يبطن، فهذا يأتي يوم القيامة مفضوحا، يكون له لسانان من نار يوم القيامة. والجزاء من جنس العمل، الجزاء من جنس العمل. ألم يكن له لسانان في الدنيا يتكلم لهؤلاء بلسان ولهؤلاء بلسان، يقول لهؤلاء كلام ويقول لهؤلاء كلام؟ بلى، هذا كان حاله في الدنيا. ففي الآخرة يكون له لسانان من نار والعياذ بالله. ولهذا كما قلت المسلم والمؤمن من أبعد الناس عن هذه الخصلة المشينة والخلق الذميم، فإنه يكون مبتعدا عنه. وكما أنه يكون مبتعدا عنه يكون مبتعدا عن أهله. لا تأمن هؤلاء، من علمت أنه ذا وجهين فر منه وابتعد عنه، ولا تجالسه ولا تستمع إليه، لأن هؤلاء لا يؤتمنون. الصادق المصدوق عليه الصلاة والسلام يقول: لا ينبغي لذي الوجهين أن يكون أمينا، لأن ذا الوجهين من أهل الخيانة وليس من أهل الأمانة. لا يؤتمن على دين، لا يؤتمن على مال، لا يؤتمن على ودائع، لا يؤتمن على أخلاق، لأنه ليس من أهل الأمانة، بل هو من أهل الخيانة والعياذ بالله. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا ينبغي لذي الوجهين أن يكون أمينا. وهذا تحذير للمسلمين: إياكم أن تأمنوا أمثال هؤلاء الذين يأتون هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه والعياذ بالله. فالموقف موقفان: موقف من هذا الخلق بالابتعاد عنه، وموقف آخر بالابتعاد عن أهله وعدم ائتمانهم، كما وصى رسولنا صلى الله عليه وسلم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.